السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة امل شانيل. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقتي في تحضير فقاس ساهل وناجح من اول تجربة بدون كسور بدون تشققات. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. غادي ندوزو ان شاء الله مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. فرجة ممتعة. غادي نحتاجو هنايا في المقادير واحد 500 غرام ديال الدقيق الابيض اللي هو الفورس الخاص بالحلويات بطبيعه الحال، واحد ساشي ديال الخميره ديال الحلوى، ساشي ديال الفاني، كاس ديال السنيده عامر مزيان، قيس هذا الكاس بحال القياس ديال كاس العنبه، كاس ديال الزيت حتى هو عامر. انا تقريبا عندي واحد 100 غرام حتى 125 غرام ديال اللوز، تقدروا تعوضوه بالكاوكاو. عندي هنايا واحد 4 الحبات ديال البيض، 3 غنستعملهم في الخليط وحده غندهن بها، وهنايا تقريبا 2 معالق كبار ديال الجنجلان بطبيعه الحال اللي منقي من قبل. غادي ناخدو واحد القصريه اولا اناء اللي عندكم، غادي نهرس البيض ديالي، كيف ما شفتوا غادي نهرس 3 البيضات، وغادي ناخد هنا غير البياض ديال هاد البيضه غير باش ما يضيعش، يمكن لكم تستغناو عليه. والصفار غادي نحطوه في جانبا باش ندهن به هاد الفقاس. غادي نرش واحد شويه ديال الملحه، نسيت ما ذكرتهاش في الاول، كيس ديال الفاني والجنجلان بطبيعه الحال اللي كيف ما قلت لكم 2 معالق كبار. غادي نضيف السنيده، غادي نمزج المكونات كلها مع بعضياتها مزيان حتى تذوب هذيك السنيده. تقدروا تستعملوا الطراب اليدوي، لكن اللي معروف على الحلويات البلديه انها كتخدم غير باليد هكا. غادي نضيف الزيت، نخلط مزيان، غادي يبان لكم هنايا بان الخليط بدا كيتقال شويه. غادي نضيف هذاك اللوز، هذا اللوز بطبيعه الحال راه ما مفزق ما والو، يعني مباشره ضفتو للخليط. وغادي نضيف هنا واحد نصف كميه ديال الدقيق، وواحد الساشي ديال الخميره ديال الحلوى من فئه 8 غرام. غادي نحاول انني نجمع العجين غير بهذا الشكل هذا بلا ما تدلكوه. نحاولوا ندخلوا غير الدقيق. ضفت الكميه الاخرى اللي بقات ليا ونجمع بهذا الشكل هذا حتى تجمع عندي العجينه. ما شفتوا هنايا، فغادي نضيف تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الدقيق الابيض اللي هو الفورس، لان ما كفاتنيش هذيك 500 غرام. وغادي نحاول انني نجمع العجينه غير بشويه بشويه. وكيكون هذا هو القوام ديال العجينه كيف ما شفتوا، عجينه اللي شاده في راسها ما قاصحاش وما رطباش في نفس الوقت، وإلا حطيت على يدي بهذا الشكل فهي ما كتلصقش فيها. غادي نخليها على جنب هنايا، وغادي ندوز باش نوجد لاطه. غادي نفرشها بالورق ديال الطبخ الا متوفر لكم، الا ما توفرش دهنها مزيان غير بالزيت. خديت هذاك الصفار ديال البيضه اللي سبق ليا وخليته من قبل، ضفت ليه معلقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان وواحد القطرات من الخل. غادي نحاول نحركهم هكا مع بعضياتهم باش تذوب لينا ديك القهوه، ونخليهم على جنب حتى نشكل الفقاس. غادي نحاول نقسم هاد العجينه الى 4 الكويرات يكونوا قياس واحد. بطبيعه الحال الحجم ديال الحرابل غادي يكون على حسب الرغبه، تقدروا تكبروا كيف ما تقدروا تصغروا، كيبقى لكم الاختيار. انا خديت درت فيهم هكا 4. غادي ندوزو دابا باش نشكلهم. نحاول اني نحربلهم هكا بشكل طولي، يكونوا متساويين، ما يكونوش رقاق بزاف وما يكونوش غلاظ،
الا بانت لي واحد الكميه هكا ديال اللوز كثيره في واحد البلاصه نحاول انني نوزعها بشكل متساوي. غادي نشكلهم بهذه الطريقه ونحطهم في اللاطه. هنايا بعد ما شكلتهم كاملين فغادي ناخذ واحد الشيته ونحاول ندهنهم بهذا الشكل هذا من الجوانب ديالهم كاملين. ما كملت دهنتهم فخديت واحد الفورشيط وغادي نشكل هكا بهذه الطريقه. الزين بطبيعه الحال كيبقى اختياري، زينو كيف ما بغيتو. خديت هنايا واحد الشوكه اولا واحد الابره وغادي نحاول ندير ثقوب هكا باش ما يتكسرش وملي يطيب ما يتنفخش لينا بزاف ويتهرس لينا. بطبيعه الحال الفران ضروري انه يكون الفران بارد على نار مهيله بزاف حتى تقرب تطفى. غادي نخليه كيف ما شفتوا هنايا، فانا قلبته بهذيك الشوكه لقيته بانه طاب غير في الفوق، هبطته لتحت واحد شويه مده قصيره وغنخرجه من الفران. هذا هو الشكل ديالو بعد ما خرج. خديت هنايا واحد الفوطه ديال المطبخ اولا واحد المنديل ديال المطبخ، فزقته وعصرته مزيان وغادي نغطيه به ونخليه مده ليله كامله. هنايا بعد ما بات ليله كامله غادي نحاول ان نقطعو بهذا الشكل هذا. بطبيعه الحال من الاسرار ديال الفقاس باش ينجح معكم ضروري انه يكون هكا عندنا موس ماضي اولا سكين اللي هو حاد. الا ما توفرش لكم الموس هكا يكون ماضي فتاخذوا الكوتور اللي كيتباع في المكتبه، فهو كيسهل بزاف العمليه ديال التقطاع ديال الفقاس باش ما يتهرسش معكم. فكيف ما شفتوا ما كيتهرس وكيجي اللوز باين فيه هكا. غير استعملوا موس ماضي كيف ما اكدت لكم عليه باش ينجح معكم هكا في التقطاع ويجيكم مزيان. غادي نستفو في واحد الصينيه ديال الفران وغادي نستمر في التقطاع ديال الكميه كامله اللي عندي ونرجع لكم باش نكملوا باقي مراحل التحضير. ودابا غادي ندخلو الفران اللي مسخن بطبيعه الحال من قبل على نار مهيله من التحت والفوق حتى يتحمر ويذهب ليه اللون ديالو ويخرجوه ان شاء الله ونشوفوه في الشكل النهائي. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الفقاس اللي حضرت معكم اليوم. كيف ما شفتوا كيجي اللون ديالو مذهب. السر ديالو هو في الفران، يعني خصها تكون العافيه كيف ما ذكرت لكم مهيله بزاف باش يتحمر على خاطرو، لان الا جهدتوا ليه البوطه فراه ما كيجيش مزيان، كيجي محروق ومن الداخل ما غيكونش محمر على خاطرو.
وكيجي اللوز كيف ما شفتوا باين فيه رغم ان الكميه قليله فكتجي باينه. غادي نحل معكم وحده هكا باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. كيف ما شفتوا محمر من برا والداخل نفس اللون. بطبيعه الحال تبعوا ان شاء الله جميع النصائح، راه غادي ننجح معكم من اول تجربه. وهشيش كيف ما شفتوا مقرمش في نفس الوقت، حتى اللوز كيف ما شفتوا راه محمر، اللون ديالو مذهب ما محروقش. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. بطبيعه الحال عجبكم ما تنسوش الضغط على زر الاعجاب ومشاركته مع الاحباب والاصدقاء. والسلام عليكم.